هذه القصة من القصص العجيبة اللي رسمت لنا يعني الزواج الناجح اللي غير معتمد على الماديات. يعني النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أتاكم ترضون دينه وخلقه فزوجوه. يعني الدين أهم شيء والخلق. هذه القصة صارت على زوجين، الزوج اسمه مبشر بن مرزوق الحصني الله يرحمه، والزوجة اللي هي صاحبة القصيدة اسمها هيا بنت عيادة بن راشد العوني. هيا خطبها مرزوق الله يرحمه، يوم خطبها من أبوها جاء أبوها وقال لها: يا هيا ترى مرزوق خطبت، ومرزوق رجال طيب وحبيب، ولكن ظروفه وسط وعندهم ضيوف دائما بيتهم مليان. طبعا بدو الكلام هذا عام 1362 تقريبا هجري، وتخبرين يعني اخاف انهم يعني دائما تصيرين انت ترى تصيرين يعني بواجهة الضيوف دائما، فاعطيني رايت. قالت: ابشر يا ابوي، انا هالحين سارحة مغنمي كلام هذا الصبح، واذا ضويت ابشر ابعلمك. يوم انه رجعت طبعا قبل المغرب وهو ينشدها ابوها، قال: هيا وش علمت؟ قالت: علمي خذ هالابيات يا ابوي، تقول: يا من العين حاربت سوجة الميل، من واهج بقص الحشاء شب ضوه عليك يلي طبخته نصفها هيل، اللي سعى بالطيب من دون قوة، المال ما ينفع عفون الرياجيل، والقل ما يقصر براع المروة، يا عنك ما حس الرفاقة ولا قيل، ذا مغثي ما ينزل حول جوه، له عادة ينطح وجيه المقابير، هذه علومه بالمراجل تفوه، أجواد نسل أجواد جيل بثر جيل، الطيب فيهم من قديم وتوه، يا أبوي ما عندي عن الصدق تعديل، هذه علومي وطيب رياك سوه. يوم سمع أبوها هالأبيات قال: بيض الله وجهك تبشر، مدامت تبين هالرجال ورضيته على وصفاته ويجي وزوجه. طبعا كان زواجهم الله يرحمهم من الزواجات الناجحة اللي رسمت لنا يعني أصدق الوفاء بين الزوجين. جلسوا على هالحال فترة وجاهم عيال، وشاء الله سبحانه وتعالى مثل ما حدثني ولدها موجود الآن، يمكن عمره حوالي 82 أو 83 ما شاء الله. يقول هو بنفسه يقول: كنا بشعيب اسمه شعيب القراين عند وادي، قال هو وادي المسعري، لم جهة مرضمة وبالحدقة بالحجرة. يقول: وشاء الله انها مرضت، يقول مرضت سبحان الله، جاها مرض وبليلتها يقول من بكرة دفنوها، يقول وانا صغير خبرها الله يرحم، صلوا عليها وجو، وطبعا انزلوا دخنة وتزوج انت يا مبشر، وجلس وجاها عيال، ثم بعدين توفي الله يرحمه بالعشرة الاواخر من رمضان 1415 عن عمر يناهز حول 100 من الرجال الصالحين اللي ضربوا يعني أصدق الطيب والكرم والوفاء بين الزوجين. هذه قصتنا. الله يبيض وجهك. الله طيب طال عمرك. الله يجزاك. سعد عندك في قصيدة ولا سالفة؟ والله طال عمرك.